بديت الكسرة الرسمية لي 20 سنة، علمت منها أولادي، يعني ما في زول قاعد يساعدني، ما في زول، يعني هو بس بخدمة ضراعي. والله أنا بس بصلي الصبح وطوال بقول لأعصابي حتجيب الرز، يعني بعد أولادي يطلعوا المدارس أنا بكون قربت أخلص. باخد كسرتي في السبت وبطلع بمشي السوق. زمان كنا بنلفها 3 لفات زي اللفة دي كده، 3 لفات ب1000 جنيه. هسي الليلة بنعمل 2 ب1000 جنيه الليلة، لأنه الدقيق غلى لينا، ما زي زمان. بس الجمعة عندي كويسة، يعني مرات بوزع كسرة ب40 ب45 بدقيقة بحاجات كلها بجيبها كده. والله هي أكتر من صعبة. والله أنا ذاتي شفتها كان عندي قريب ده تايفود، والله باخذ الحمى بيجاي بطلع السوق بيجاي عشان أولادي ما يحتاجوا لأي شيء. والله بس ماسكنا الحمد لله، يعني ما قلنا ادونا دي بلا فايدة، ما قاعدين نشحت بلا فايدة، ما محوج أولادي لا ولا ملح بيضة دي ما يشحدوها من الناس، فالحمد لله.